مرحبا، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير. اول شي ارحب متابعيني الجدد واقول يا هلا بيكم وحياكم الله بقناتي ونورتوني. اليوم راح اسويكم غريبة الليمون، فابقوا وياي. هنا عندي نص كوب من الزبدة، ملعقة كبيرة برش الليمون، نص كوب من الشكر، ونخلط. إن شاء الله الفيديوهات اللي قاعد أنزلها لكم عجبتكم، وشنو تحبون أنزلكم من فيديوهات، يا ريت تكتبوا لي بالتعليقات. هنا عندي ملعقتين من الليمون، وهاي بيضتين. وهاي عندي ملعقة صغيرة فانيلا، ونخلط. وأكيد راح أكتب لكم المقادير بصندوق الوصف. راح نخلط كل الزين، بعدها نضيف الطحين اللي هو كوبين من الطحين. ناضفنا الطحين، راح العجينة ما راح نعجن بيها، راح نلمها لم. وهنا عندي ملعقة صغيرة بيكنج باودر. بعد ما نعجن العجينة راح نخليها بالفريز مدة 10 دقايق، ونطلعها ونكورها مثل ما راح يكون موضح لكم بالفيديو. هاي بعد ما طلعنا العجينة من الفريز راح نشتغل بيها. راح اخليها هنا بالشكر هذا الحبيبات، وهنا عندي شكر بودرة. هاي كورتها بهالشكل. هاي بعد ما كملت كل الكور كل العجينة راح اخليهم بالفرن مدة 10 دقايق على الخانة الوسطى من فوق ومن تحت. وهاي بعد ما كملت الغربة مالتنا، شلون ريحة تخبل وشون شكل، واعو من تحت ذهبي ومن فوق صاير مثل القيم، بس ما اقدر اوصل لكم الريحة، الريحة فد شي. يا بابا الطعم خرافي، اتمنى تجربونها. وان شاء الله هذا الفيديو عجبكم، ومع السلامة. ولا تنسون بدعم القناة وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل جديد، وتعطوني like. Bye bye.